يعرف الطقس بأنه حالة الجو من حرارة وضغط جوي ورياح وتهطال لمدة تصل إلى عدة أيام، بينما المناخ حالة الجو لمدة تصل لعدة سنوات. ويؤثر في المناخ عوامل عدة، فالإشعاع الشمسي يؤثر من حيث مدة سطوع الشمس وزاوية ورودها على سطح الأرض، والموقع الفلكي، فالحرارة تكون مرتفعة في مناطق العروض الوسطى الاستوائية بسبب تعامد أشعة الشمس على تلك المناطق لفترة زمنية أطول خلال العام من المناطق المدارية والقطبية. وأيضا القرب والبعد عن البحر، حيث إن المؤثرات البحرية تغير مناخ اليابسة المطلة عليها من حرارة ورطوبة وتهطال. كما تؤثر التضاريس، حيث الارتفاع عن سطح البحر تنخفض درجة الحرارة، وكذلك الضغط الجوي، وكذلك تؤثر الحواجز الجبلية في منع وصول المؤثرات البحرية إلى داخل اليابسة في حال كانت عمودية على جبهة الرياح. وتعمل التيارات البحرية الحارة على رفع درجة حرارة اليابسة القريبة منها، والتيارات البحرية الباردة تخفض درجة حرارة اليابسة القريبة منها. وللمناخ عناصر تتدرج بالأهمية حسب قوة التأثير. أولاً، الحرارة هي كمية الأشعة الشمسية الواصلة لسطح الأرض، وهي الأكثر تأثيراً من بقية العناصر. يليها الضغط الجوي، وهو وزن عمود من الهواء مساحة مقطعه 1 سنتيمتر، يمتد من سطح البحر حتى أعلى طبقات الغلاف الجوي، وقيمته عند سطح البحر 1013.2 هكتوباسكال، وهي قيمة المليبار نفسها. ثم الرياح، وهي حركة الهواء من مناطق الضغط المرتفع نحو مناطق الضغط المنخفض. فكلما كان الفرق بين قيمة الضغطين كبيرا، كانت سرعة الرياح أكبر، وتسمى الرياح باسم الجهة التي تهب منها. ثم التهطال، والذي يشمل الرذاذ والمطر والبرد والثلج. الرطوبة، وهي كمية بخار الماء في الهواء، حيث يتناسب الضغط الجوي عكسا مع نسبة بخار الماء الموجودة في الهواء، أي أنه كلما ازدادت نسبة بخار الماء في الهواء قل وزنه ونقص ضغطه، لأن بخار الماء أخف من الهواء، والعكس صحيح. أما عن علاقة عناصر المناخ ببعضها وتأثير كل منها بالآخر، فنجد أن هناك علاقة للحرارة بالضغط الجوي، فكلما ارتفعت درجة الحرارة انخفضت قيمة الضغط الجوي، وكلما انخفضت درجة الحرارة ارتفعت قيمة الضغط الجوي. وللحرارة علاقة بالتضاريس، كلما زاد الارتفاع انخفضت درجة الحرارة، والعكس صحيح. وكذلك علاقة الضغط الجوي بالتضاريس، كلما زاد الارتفاع انخفضت قيمة الضغط الجوي. وعلاقة الضغط الجوي بالرياح من أهم العلاقات، حيث إن الرياح تتجه من الضغط المرتفع إلى الضغط المنخفض، ومن الضغط ذي القيمة الأعلى إلى الضغط ذو القيمة الأقل. تؤثر الحرارة بشكل مباشر في تشكل الضغوط الجوية وتوزعها على الكرة الأرضية، التي هي المحرك الأساسي للرياح على سطح البحر. الضغط المرتفع هو عبارة عن منطقة تزداد فيها قيم الضغط الجوي بالاتجاه من الأطراف نحو المركز، الذي يحتوي أعلى قيمة للضغط، وتكون قيمته عند مستوى سطح البحر أكبر من 1013.2 هكتوباسكال. أما الضغط المنخفض هو عبارة عن منطقة تتناقص فيها قيم الضغط الجوي بالاتجاه من الأطراف نحو المركز، الذي يحتوي أخفض قيمة للضغط، وتكون قيمته عند مستوى سطح البحر أقل من 1013.2 هكتوباسكال، حيث ترتفع درجة الحرارة في المنطقة الاستوائية، وذلك لتعرضها لأشعة الشمس لمدة زمنية طويلة خلال السنة، حيث تكون أشعة الشمس عمودية على خط الاستواء لفترة تصل إلى 6 أشهر تقريباً. ومن هنا جاءت تسمية المنطقة الاستوائية الواقعة بين مدار السرطان شمالاً ومدار الجلي جنوباً المنطقة الحارة. وبارتفاع درجة الحرارة في هذه المنطقة يتسخن الهواء الملامس لليابسة،
وتزداد نسبة التبخر في المسطحات المائية ليصبح الهواء حارا مشبعا ببخار الماء فيخف وزنه ويرتفع نحو طبقات الجو العليا على شكل تيارات هوائية صاعدة فيتشكل نطاق الضغط المنخفض الاستوائي، ثم لا يلبث أن يتبرد ويتكاثف ويشكل غيوما تجعل الأمطار تهطل بشكل غزير على المنطقة الاستوائية. والهواء المتبرد في طبقات الجو العليا وبعد أن يكون قد تخلص من قسم من رطوبته يزداد وزنه ويهبط قسم منه على شكل تيارات هوائية هابطة في منطقة المدارين، فيتشكل نطاقين للضغط المرتفع شبه المداري في نصفي الكرة الأرضية عند كل من درجتي عرض 30 درجة شمال وجنوب خط الاستواء. ونتيجة هبوط الهواء وتشكل الضغطين المرتفعين تنشأ رياح تجارية متجهة نحو خط الاستواء مشكلا الرياح التجارية. هنا يظهر تأثير قوة كوريولوس واضحة في انحراف الرياح المتجهة من الضغط المرتفع شبه المداري إلى الضغط المنخفض الاستوائي، حيث تنحرف عن يمين اتجاهها الأصلي في نصف الكرة الشمالية فتكون جهتها شمالية شرقية، وعن يسار اتجاهها الأصلي في نصف الكرة الجنوبي لتكون جهتها جنوبية شرقية. ومن الضغط المرتفع في القطبين تتجه رياح باردة الرياح القطبية نحو الدائرتين القطبيتين الشمالية والجنوبية، وتكون متأثرة بقوة كوريولوس في النصف الشمالي بانحرافها عن يمين اتجاهها الأصلي، وفي النصف الجنوبي بانحرافها عن يسار اتجاهها الأصلي للكرة الأرضية. وعند الدائرتين القطبيتين الشمالية والجنوبية يلتقي الهواء السطحي القادم من القطبين رياح قطبية بالهواء السطحي القادم من درجة عرض 30 درجة رياحا عكسية، وينتج عن تلاقيهما حدوث تيارات هوائية صاعدة مما يؤدي إلى ظهور نطاقين للضغط المنخفض عند الدائرتين القطبيتين. ونتيجة للضغوط السابقة تتشكل على سطح الأرض 7 نطاقات رئيسة للضغط الجوي على سطح الكرة الأرضية، وهي نطاق الضغط المنخفض الاستوائي حول خط الاستواء، نطاق الضغط المرتفع شبه المداري بين درجتي عرض 25 إلى 35 شمالا وجنوبا، نطاق الضغط المنخفض للدائرتين القطبيتين بين درجتي عرض 60 إلى 66 شمالا وجنوبا، نطاق الضغط المرتفع القطبي حول القطبين 90 درجة شمالا وجنوبا. يؤثر الضغط الجوي المرتفع السيبيري على قارة آسيا، حيث يكون نصف الكرة الشمالي أقل تعرضاً للحرارة والضوء، ويكون الليل طويلاً والفاقد الحراري الأرضي كبيراً، مما يؤدي إلى تبرد شديد لسطح الأرض في شمال آسيا ووسطها، وهذا بدوره يؤدي إلى انخفاض درجة حرارة الهواء الملامس له، مما يؤدي إلى تقلص الهواء وازدياد كثافته فيزداد وزنه وضغطه على سطح الأرض، فيتشكل الضغط المرتفع السيبيري، ويؤدي إلى اندفاع رياح جافة شديدة البرودة من مركز المنخفض نحو الأطراف متحركة باتجاه عقارب الساعة بسبب قوة كوريولوس التي تحرفها إلى يمين اتجاهها الأصلي في النصف الشمالي من كوكب الأرض. وفي بعض السنوات يتعاظم تأثير الضغط المرتفع السيبيري ليبلغ قيمة عظمى في ظل درجة حرارة صغرى في مركزه تقل عن ناقص 40 درجة مئوية، مما يؤدي إلى تحرك رياح شديدة البرودة والجفاف جنوبا وشرقا وغربا، كما حدث في شهر كانون الثاني والأسبوع الأول من شباط عام 2008، والذي أدى إلى انخفاض درجة الحرارة إلى ما دون الصفر في أكثر من 75% من مساحة قارة آسيا، وحدوث موجات صقيع حادة في المناطق المتأثرة بها، كما في سوريا التي تعرضت إلى هبوب رياح شمالية شرقية باردة وجافة، مما نجم عنه انخفاض درجة الحرارة إلى ناقص 6 درجة مئوية. وكان لموجة الصقيع الطويلة على سوريا آثار عديدة، ففي القطاع الخدمي تعطلت حركة النقل وحدث انزلاق للسيارات مما أعاق التبادل التجاري،
وأعطال في الشبكة الكهربائية مما يقلل من إنتاج المصانع، وكل ذلك أدى إلى ارتفاع أسعار المنتجات النباتية لقلة الإنتاج والحاجة إلى الغذاء، وحدوث أزمة وقود لحاجتهما الضرورية للتدفئة ومصدر للطاقة. وفي القطاع الزراعي حدثت خسائر كبيرة، حيث توقف نمو القمح والشعير واصفرار أوراقه واحتراق حواف الأوراق، فتراجع إنتاج الخبز والعلف. وكان الضرر الأكبر لمحاصيل الخضار الشتوية، حيث كان ضررها 100% في إقليم السهل الساحلي، و80% في محافظتي حما ودرعا. وتضررت البيوت البلاستيكية أيضاً، بالإضافة إلى خسائر في محصول الشوندر السكري والحمضيات والزيتون بنحو 70 مليون ليرة. أما في القطاع الحيواني فكان الضرر بشكل غير مباشر، وذلك بسبب تأثير الصقيع على نباتات المراعي الذي قضى الصقيع على معظمها. إن تراجع الإنتاج الزراعي يشكل خطراً حقيقياً على الإنسان بشكل خاص وعلى اقتصاد الدولة، فتراجع الإنتاج الزراعي يعني تناقص حصة الفرد من الغذاء وعدم تحقيق الاكتفاء الذاتي، وهذا ما يهدد الأمن الغذائي.